essayez de les éviter. Essayez de les éviter. Reportez vos mariages, reportez ceci ou évitez un peu le contact. Évitez le contact. Essayez de faire un masque. Un masque avec des ماشي des masques, etc. وغسلوا يديكم بالصابون. على بالي ما كاش لي موان. دوك تقول لي ما عنديش لي موان انا في البليده ولا في اليزي ولا في حسي بحبح ما عنديش هذاك لي موان اللي عندكم هنايا يا ودي معليش يغسلوا بالصابون. هذا مكان وان شاء الله ما يكون غير الخير. وهذه سي تو سامبلومون سي اون اوكازيون كيما قال لك توت مالور اي بارفوا بون. سي اون اوكازيون pour montrer au peuple algérien qu'on ne peut que compter sur nous-mêmes et on doit être solidaire, on doit mettre la main sur la main. هذه l'occasion ماشي تخلينا ندخلوا في بعضنا بعض ونزيدوا نسبوا بعضنا بعض. هذه l'occasion ça nous donne l'occasion. راك تشوفوا نحوس نبكي على البلاد هذا. ساعة تعطينا لوكازيون باش ان شاء الله نديروا اليد في اليد ونعاونوا البلاد. انا الصباح عيطوا لي قالوا لي يا محمد والله ما عندنا لي ماسك. قالوا لي ما عندناش لي ماسك هكذا قالوا لي ما عندناش. وهذا سي ان شيروجيان اللي عيط لي ماشي محسوب اني نقول لكم باللي سامبل سيتويان. سي ان كوليغ الجيريان جو سيت با سون نون il est très connu à Alger. قال لي محمد ما عندناش. قال لي لا تقدروا نتوما تعاونونا. سي نورمال جي لي لارموزيو يا خوتي. سي لي نورمال جي لي لارموزيو. لازم سي لوكازيون تاعنا باش نزيدوا نعرفوا باللي البلاد تاعنا راهي تسمى من ليفري الميم راهي الدعوه هامله. حنا نورمالمون نديروا اليد في اليد يا خوتي. اليد في اليد ما نبقاوش نسبوا في بعضنا بعض. اللي غلط غلطه يسمح لخوه. انا راني في التيره راك تشوفوا فيا راني في التيره نبكي على البلاد هذه. دوك يا خوتي ما تبقاوش داخلين في بعضكم بعض. اللي يقدر يدير حاجه يديرها ونديروها للبلاد. راك تشوفوا احنا قعدنا توالى في العالم وحنا هو باللي رانا نقدموا وحنا قاعدين التوالى. الناس تضحك علينا الناس تخليو الناس تضحك علينا. راك تشوفوا حتى تموتوا اما هنا راك تشوفوا والله واحد مازال ما مات. سمحوا لي يا خوتي والله ما قدرت راني في الخدمه. راك تشوفوا قعدوا تسمى سي لوكازيون باش نديروا اليد في اليد. باش نقعدوا اليد في اليد بيناتنا نقولوا هذا سي ان ميساج ا تو لي زالجيريان. يا خوتي بارطاجيو الفيديو تاعي خاطر سي ان ميساج اكستراوردينير. خوتنا حنا رانا محروقين على البلاد وزاد جاتنا المصيبه هذه تاع الكورونا فيروس وزادوا الناس كما قالوا راهم يسبوا في الجزائريين ويقول لك ما عندهمش وعي وراهم يخرجوا ويسبوا يزيدوا يطيحوا علينا. دونك كل واحد يعاون شويه الله غالب. حنا لا كولتور تاعنا هذه شتهم يخرجوا مساكن على نيتهم بعد يروحوا ياكلوا الكسكس. كل واحد ياكلوا الكسكس بيناتهم. هذوك الله غالب التربيه تاعنا وتربينا هكذا. ما نبقاوش نسبوا في بعضنا بعض. ما نطيحوش ببعضنا بعض. قعدوا خاوه. هذا واش حبيت نقول لكم. انا هاني شوف قلت راني في الخدمه تاعي اللي نورمالمون خاف انا نخاف. بصح رانا نخدموا والحمد لله. بصح يسيي دو ميت لا مان دون لا مان يا خوتي. لا مان دون لا مان. il est temps. والله الله عيطوا لي دي شيروجيان سي دي ميدسان اون الجيري في بليده في الجي يعيطوا لي. ما قدرتش انا راني درت لكم لايف يا خوتي نشوفوا كيف نتعاونوا بعضنا بعض ونعاونوا خاوتنا في الجزائر. ماشي هنا في الكيباك راهم دايرين الناس راهم قاضيين صوالحهم. وهذه جات الكورونا فيروس بالك كما قالوا انا نشوف فيها كما قال لك تو مالوغي بارفوا بون. بالك جابت لنا اون اوكازيون باش نزيدوا نتحدوا مع بعضنا بعض. باش نزيدوا نحبوا بعضنا بعض. ما تزيدوا تسبوا بعضكم بعض. الله يرحم على والديكم يا خوتي. سمحوا لي الله يرحم على والديكم. اللي غلط اللي شفتوا محمد بالحاج غلط يا سيدي قال الله يسمح لنا. الله يسمحوا لي يا سيدي. بصح ما تسبوش بعضكم بعض في الفيسبوك. بركوا ما تسبوا في بعضكم بعض. اللي غلط يسمح لخوه. هيا يا خوتي سمحوا لي على كل حال بارطاجوا الفيديو هذو. اسيي دالي وزالجيريا يا خوتي في الجزائر سي ان ميساج دان بروفيسيونيل دو لا سونتي. هاك تشوفي انا نحب اللايف. جو نو فو با فير لي تروك جو جايه من قلبي كيما قالوا الموت. لا بالك كتب لي ربي بالك هذا الكورونا فيروس يقتلني ولا ما يبيش. انا كيما قالوا رانا مع لي سوسبي تاك جور. فهمت واش حبيت نقول لكم يا خوتي. حنا خرجنا من البلاد هذه ونحبوها وكاع تحبوا البلاد هذه. ما نقعدوش دوك نزيدوا نقعدوا يتبع الناس تاع ديالنا كيما قالوا سينما في العالم. قال شوفوا الناس العالم كاع خدمت وحنا الجزائريين قاعدين نشوفوا وقاعدين نضحكوا على بعض ويديروا لنا كاريكاتور. داروا لنا كاريكاتور بوندو 20 سنه بالكادر ويزيدوا يديروا لنا كاريكاتور في الوقت هذا. عيب علينا خليوا البلاد هكذاك. عيب علينا نديروا اليد في اليد خاوتي. انا درنا مع حبابنا اليوم درنا جروب درناه عيطانو سي عبد الرحمن حبابي وسي حسن وسي مراد ودرنا وعيطوا لي ميدسان ودرنا ان جروب راهو في الفيسبوك وراهو اوفير ا تو لي زالجيريان اللي يحبوا يعاونوا سوا ايسي ا باري بارتو او استرالي. درنا ان جروب يعيطوا له
سوليداريتي الجيري كورونا فيروس سبيسيالمون بور سيت كريز. خاوتي اللي يحب يعاون يجي للجروب ويعطينا محسوب دي زيدي بوزيتيف، ما يبقاش يدير في لي كومونتير ستيريل ولي كريتيك ولي زالجيري عيانين ويبقى يسب في خاوته في الجزائر ماهوش محسوب هذيك ماهوش يا ودي الله غالب علينا، الله غالب علينا. اللي يعرف حاجه يقوليها لخوه وبركم ما تسبوا في خاوتكم، ما سبوش خاوتنا. تحيه الجزائر، حنا كاع خاوه والبلاد نحبوها، ما كاينش اللي ما يحبش البلاد هذه، ورانا معاكم وكل واحد يدير اللي درتو. انا راني خويا جي في ما بار دو ريسبونسابيلتي بور نو با دير محمد اللي دون لا سونتي ولي سوسي اللي سور لو تيران وقاعد ساكت في الوقت الحاجه. انا درت ما بار دو ريسبونسابيلتي. انا غاضوني يا خوتي الله غالب كيما قالوا قلبي هذا هو. انا يعيطوا لي الصباح وكان نصيب كيف الدنيا نعطيها لهم هاك تشوفوا هاني ما نحب جي با لو دروا دو فو مونتري ستادير مون ليو ترافاي. راني غير هكذا خايف غير باش ما نوليش ليو ترافاي تاعي. والله العظيم غير راني بالحرقه هاني نخدم نتوما راكم في داركم وقعدوا في دياركم وريسبكتي لي كونسين انا بصح يا خاوتي اسيي دو ميت لا مان دون لا مان. الخاوتنا في الجزائر ماشي في الكيباك. هنايا في الكيباك راكم كيما قالوا يا اوكان بروبليم جوسكا ماتنون يا غيان يا اوكان ما كانش محسوب تو ميتريزي سور لو تيران تو ميتريزي. راني اليز انا هنايا راني اليز. راني نهضر على خاوتنا في الجزائر قال لك في البليده راهي هامله الدعوه ما عندهمش ميم با ما كاين والو. Alors لازمنا حنا كيف اللي في ليترونجي كومون اون ايساي دو فير كيلكو شوز بور ايسايي او موان نبحثوا ما على باليش انا ايسايي دو دوني دي زيدي. انا اللي درت ما بار وجاتون فو كيما قالوا فو كونساي. وسمحوا لي يا خوتي والله العظيم لا ما كنتش نستنى كاع كيما قالوا من قلبي جات والله لا من قلبي وسمحوا لي. وتحيه الجزائر وخاوتي في الجزائر ريسبكتي سي كونساي و نو با دوني لوكازيون او موند باش يزيد يعيب علينا هذا البوفوار اللي لا تربحوا. وهذا المينيس كما قالوا تاع الترونسبور اللي قال لهم في الفيروس هذا تكتلوا السخانه في افريل. والله ما حق عليك، والله ما حق عليكم، والله لا طيحتوا بينا بعد راكم بهدلتونا يا الرب. حنا حياتنا كاع قرايه، حياتنا كاع ميزيريا. راني مزت للان نقرا والله لا مزت نقرا. جو دي با كيل ديبلوم جو بريبار لو اكتويل. والله العظيم غير جو سوي دون مون 5 ديبلوم يا الخاوه. والله غير جو سوي دون مون 5 ديبلوم. راني هبلت انا عندي قريب 54 وانا نقرا ومن بعد يجي واحد يزيد يبهدلني. والله ما حق عليكم، والله ما حق عليكم. هاي تحيه الجزائر. هاي نقعد هكذا هاني في الخدمه خاوتي وسمحوا لي. وكيما راني قلت نقعدوا لا مان دون لا مان ان شاء الله. لا مان دون لا مان. تحيه الجزائر. هذه مصيبه تاع العالم بصح حنا فاني نبينوا روحنا باللي رانا قادرين على شقانا ولو بوب قادر على شقاه. والحمد لله ربي اليوم عطانا لي ميديا سوسيو نقعدوا اون كونتاكت افيك لي ميديا سوسيو. اللي يقدر يقول حاجه كلمه حلوه ويعاون بها خاوته في الجزائر. راني نقول خاوته في الجزائر والبلاد يديرها وما يبقاش يسب في خاوته ولا يبقى يعيب على خاوته. الله غالب هذاك. حنا نحبوا نبوسوا ونحبوا نروحوا للعراس ونحبوا نديروا المعاني ونروحوا نصلي. وعيوا الناس وما نسبوش بعضنا بعض. واللي يدير غلطه يا خاوتي اللي يدير غلطه سمحوا له يسمح بيناتنا ما نبقاوش نسبوا في بعضنا بعض. تحيه الجزائر وبقوا على خير وبارطاجوا لا فيديو هذه. الحمد لله لا اله الا الله محمد رسول الله. بقوا على خير.